15 موظف في دائرة حكومية قسموا إلى لجنتين، لجنة بها 10 موظفين وأخرى بها 8 موظفين. كم مشترك مسجل في اللجنتين يا جماعة؟ طبعا هم كلهم 15. هنحل هنا بنظام أشكال فين اللجنة. مثلا يا جماعة ده لجنة واحد واللجنة التانية. اللجنة الأولى يا جماعة كلهم على بعض كده 10. هنا 10 يا جماعة بكل دي. طب وهنا المفروض 8. في شيء مشترك بينهم. طبعا الكل عندي 15 موظف. هنعمل ايه عشان المشترك ده؟ هجمع 10 مع 8 يا جماعة. 10 زائد 8 بيساوي 18. اطرح منها 15 يدينا الفرق بينهم اللي هو مشتركين 3 يا جماعة. 3. إذا مكعب طول حرفه 2 سنتي يوضع فيه مكعب طول حرفه 1 سنتي. ما الحجم المتبقي من المكعب الأول؟ يعني يا جماعة لو عندك مكعب طول حرفه مثلا زي كده 2 سنتي، هنحط جواه كمان مكعب آخر طول حرفه مثلا 1 سنتي. المسافة يا جماعة اللي هي السعة أو المكان الفاضي بينهم، الفراغ اللي بينهم قد إيه؟ ده السؤال. هنجيب حجم الأول كبير وحجم الصغير وأطرحهم من بعض. الأول يا جماعة 2 ضرب 2 ضرب 2 ب8. التاني 1 ضرب 1 ضرب 1، طبعا ده ب1. طرحهم من بعض بدنا إيه؟ يعطينا 7. قرأ خالد يوم الاثنين 15 صفحة من كتاب عدد صفحاته 105. مش مشكلة، كل يوم يضاعف عدد الصفحات التي يقرأها. يعني يا جماعة قرأ النهاردة مثلا 15، بكرة يقرأ كام؟ 30. تمام كده. اليوم الأول 15، التاني 30، وهكذا يا جماعة. طيب السؤال، في أي يوم ينتهي خالد من قراءة الكتاب؟ يعني في أي يوم يا جماعة يكمل 105؟ أنا بس هجمع. طب 15 زائد 30 دي ب45 يا جماعة لسه. طيب اليوم التالت يبقى 60. جمع كده، دول 45 يا جماعة زائد 60. 45 زائد 60 بيديني 100 وإيه؟ 105. هو الحل الصح. يعني في تالت يوم يا جماعة. طب اليوم الأول كان 2، يبقى الثلاثاء 4. فالحل عندك 4. 10 مضروبة في نفسها 20 مرة تساوي كام يا جماعة؟ طبعا عارفين لو قلنا مثلا 10 في نفسها مرتين تبقى عاملة ازاي؟ لو مرتين بس يعني 10 ضرب 10 بيدينا 10 أس 2 اللي هي 100. طب يا جماعة أس 3، 10 3 مرات يبقى أس كام؟ أس 4. وهكذا 4 مرات يبقى أس 4. طب 10 يا جماعة مضروبة في نفسها 20 مرة عاملة ازاي؟ تبقى 10 أس 20. اختار. إذا كان س وصاد عدد أعداد نسبية، أي الآتي خاطئ يا جماعة؟ طبعا في الامتحان لما وصل الإجابة الصحيحة المطلوبة ما تجربش الباقي. قال لي يا جماعة صاد زائد عين، هنا ده علامة ضرب يا جماعة. لما نلاقي قوس كده علامة ضرب. هنا ضرب س بتساوي إيه؟ صاد زائد عين زائد س. لا طبعا غلط يا جماعة. مينفعش الضرب تحول إلى إيه؟ إلى جمع. هنا ضرب تحول هي إلى جمع. طبعا الإجابة غلط. فهو قال لي خطأ، اختار المفروض مجربش الباقي. ولكن الباقي شوف كلنا ندرس مع بعض. صاد زائد عين زائد س. صاد زائد عين زائد س نفسها يا جماعة قصة التجميع. جمع دول مع بعض مرة، دول مع بعض مرة، صح؟ هنا صاد في س في عين، هنا نفسها صاد في س في عين، نفس الكلام برضه بالتجميع بالنسبة للضرب. التالتة يا جماعة التوزيع. صاد زائد عين ضرب س، يضرب مرة صاد في س ومرة عين في س. برضه إجابة صحيحة يا شباب، ولكن هو طلب مني الخطأ الوحيدة هي دي الخطأ. يستخدم أحمد العد القفزي بمقدار 5 أعداد. يعني يا جماعة، يعني لو عندك مثلا خط أعداد زي كده أهو، 0 1 2 3 4 5، تلاقي كده يا جماعة القفز كده مرة واحدة زي كده. طيب ويستخدم مثلا التاني اسمه ناصر قفز، عد القفز بمقدار 3 وحدات بس يا جماعة. يعني من 0 إلى 3 كده، 1 2 3 هنا كده يا جماعة. فإذا كانت بدايتهم من الصفر، يعني الصفر معانا يا جماعة في الحل، ونهايتهم قبل العدد كام؟ قبل 100. كم عدد الأعداد المشتركة يا شباب؟ طبعا هجيب المضاعف المشترك الأصغر 5 و3 اللي هو مين يا جماعة؟ اللي هو 15، صح؟ شوف يا جماعة من 0 لحد 100 عندي كرر العدد ده كم مرة، أو مضاعفاته كلها قد إيه؟ الأول يا جماعة 0 طبعا، بعدها 15، ثم 30، 45، زود كل مرة 15 يا شباب يبقى 60، 75، ثم كام؟ 5، ثم 90. 90 عد كلهم 1 2 3 4 5 6 7 مرات. أختار إيه؟ أختار 7. ما مساحة الشكل؟ طبعا يا جماعة عندي شكل مستطيل ولكن في جزء هنا فاضي يا جماعة زي كده. طيب أعمل عشان أجيب مساحة الشكل عامة،
هجيب مساحة المستطيل على بعضه كامل وأطرح منه الجزء ده يا جماعة، الجزء ده بس. طب ده مساحته كام؟ معروف إن مثلا ده 4. طيب العرض بكام عندك أو الطول هنا يساوي كام؟ ده كل ده يا جماعة 10، كل ده 10 وده 4، يعني كل ده 6، ميهمنيش في حاجة. الجزء ده كله 14، دي 4 ودي 8، الباقي كام؟ طبعا 4 زائد 8 12. اطرح يا جماعة 14 ناقص 12 يديني 2، يبقى دي 2. يبقى الجزء يا جماعة اللي هو الفاضل ده اللي هنطرحه مساحته 4 في 2. طيب المساحة كلها كام؟ عبارة عن 10 في 14. طبعا ده يا جماعة هيبقى 140 طرح 8 يديني 2، 132. ما محيط الشكل؟ جايب لك يا جماعة طبعا من شكل مستطيل زي كده بالظبط، وفيه منه جزء هنا ايه فاضي زي كده خارج الشكل. ولكن يا جماعة المحيط هو الشكل الخارجي بس، مجموعة طول الأضلاع الخارجية فقط زي كده. طب نجمع ده 14 يا جماعة، ده 14. طيب هنا كام؟ 4 وهنا 8، يبقى الباقي كمان هنا 2. طبعا 14 ناقص 12 ب2، أو تعتبر كله برضه 12. طيب ما محيط الشكل؟ طبعا يا جماعة ده المستطيل في جزء منه هنا يعتبر مجوف زي كده بالظبط. طيب أنا هجيبه إزاي؟ المحيط بيساوي مجموع أطوال أضلاعه الخارجية يا جماعة، هجمع كل الخارجي. ده 14 من غير ما تفكر، ده كمان 14 حتى بالإيه؟ بالجزء ده كده، لكن لسه هجمع عليه طبعا ده وده. طيب ده 10 يا جماعة، إذا ده كمان 10. هنا كام؟ ده 4 زيه. طيب هنا يا جماعة طبعا ده 4 ولا 8 12 من 14 كله يديني 2، دي كمان يا جماعة 2. المحيط هيساوي إيه؟ هيساوي 14 زائد دي يا جماعة قلنا عليها 14 كمان، زائد 10 زائد 10 زائد كمان يا جماعة أضيف لها الجزء ده 4 و4. 4 زائد كام كمان 4 يعني 8. طيب هنا ده 28، 28 يا جماعة و20 كمان يبقى 48. 48 زائد 8 بيدينا 56. 6 أعداد متتالية مجموعهم 87، ما أصغر عدد. طالما قال لي يا جماعة في السؤال كلمة متتالية، أعرف إن الوسط الحسابي هو نفسه الوسيط. تمام كده؟ يعني إيه وسيط يا جماعة؟ الرقم اللي في النص. طيب نجمعهم كلهم على بعض كده يا شباب. 87 واقسم على 6، نجيب الفاصل بالظبط، يبقى 87 أقول كده الوسيط هيساوي 87 قسمة 6. 8 على 6 فعل واحد وباقي 2، يبقى عندك 27 يا جماعة. 27 على 6 دي أقرب حاجة ليها فيها الأربعة. 4 في 6 طبعا ب24، وباقي معانا كام؟ باقي معانا 3. 3 يا جماعة على 6 مينفعش أحط لها صفر وأحط فاصل. 30 على 6 ب5. يبقى يا جماعة الرقم اللي في النص 14 ونص. تمام كده يا جماعة؟ هو قال لي أعداد متتالية طبعا، ده يا جماعة بس مجرد الوسيط، ده الوسيط قبله 3 أرقام وبعده كام؟ 3 أرقام، لكن ده لا يحسب جنب معاهم خالص. يبقى اللي قبله كام يا جماعة؟ 14 ونص. هتقول لي هنا مثلا 14 و13 وكام؟ و12، يبقى أصغر عدد فيهم هو 12. ما مساحة الشكل؟ عندي يا جماعة شكل عبارة عن طبعا النصف دايرة ونصف دايرة كمان، يعني ده مع ده يكمل دايرة كاملة كمان. وده مستطيل مساحته طبعا شوف العرض، يعني 6 ضرب 2 ب12. طب بالنسبة يا جماعة للتانية الدايرة مساحتها طبعا نق تربيع. نق بكام؟ نص القطر عندك بواحد، لما نكتب 2 يبقى نص القطر بس بواحد، 1 تربيع بواحد. يبقى المساحة يا جماعة كلها بتساوي كام؟ طبعا دي على بعضها ده قلنا دايرة صح؟ ونق 1 تربيع بواحد زائد مساحة يا جماعة الشكل ده كمان اللي هو 6 ضرب 2 بتساوي كام؟ 12. يبقى طه زائد كام؟ 12 هو 12 زائد طه. كان 5 س بتساوي 4 لام، قارن بين س ولام. هنا يا جماعة لو قال لي السؤال في السؤال ده إن س ولام أعداد طبيعية، طبيعي الخمسة من السين بتساوي 4 من اللام، يبقى اللام أكبر، ده طبيعي. ولكن هنا سابها لي كده عايمة، هنا وأنت مغمض تختارها دال. طب
ليه؟ نسبة الكلام ده يا جماعة ليه؟ مثلا 5 في س، ولتكن مثلا اعتبر السين دي مثلا ب8. لو قلنا يا جماعة س بتساوي 8، يعني 5 في س ب40. إذا 4 في لام يا جماعة ب40، يبقى لام هتساوي كام؟ لام هنا هتساوي 10، صح؟ تساوي 40. طب افرض يا جماعة كانت السين بتساوي -8، يبقى 5 في طب في الحالة دي الأولى، معلش الأولى 10 أكبر من مين؟ من ال8، أو 8 10 أكبر من 8. الحالة التانية يا جماعة، افرض إن س مثلا بتساوي -8، حط أرقام من عنده وجرب المجاوب السالب. إذا الأولى -40 يا جماعة، يبقى إذا ص هتساوي كام؟ اللام هتساوي كام هنا؟ هتساوي -10 في 4، طبعا هتساوي 40 يا جماعة. طب مين أكبر، -8 ولا -10؟ هنا -8 أكبر. اختلفت يا جماعة هنا الإيه؟ العلامة. إذا اختار إيه؟ المعطيات غير كافية، يبقى لازم أجرب عندي الموجب والسالب يا جماعة. أوجد قيمة س زائد ص. س زائد ص بكام يا جماعة؟ تلاحظوا عندك كده إن السين والصاد تعتبر زوايا خارجية بالنسبة للمثلث. يبقى يا جماعة إيه هي الزاوية الخارجية؟ الزاوية الخارجية عبارة عن امتداد لأحد الأضلاع مع الضلع التاني المجاور له. ده امتداد، يعني دي يا جماعة خارجية. الضلع ده امتد، وده نفس الشيء هنا، ده امتد يا جماعة مع الضلع المجاور. طب هنا هل دي خارجية؟ لأ، ده دي داخلية. تعتبر داخلية يا جماعة، يعني دي بتساوي دي بتكون الرأس. الخارجية بكام؟ الخارجية اللي بالنسبة دي اللي بتكملها طبعا دي كلها 180 طرح 50 هيدينا 130. عندي نظرية بتقول إيه يا جماعة؟ مجموع قياسات الزوايا الخارجية بتساوي 360 درجة. يعني ص زائد ص زائد كمان 130، كل ده بيساوي بيساوي 360 درجة. أما أطرح يوم الطرفين 130، يبقى س زائد ص هتساوي كام؟ 360 طرح 130 هيديني 200 وكام؟ و30. شخص معه 4000 ريال، ومقدار الزكاة هيدفعها يا جماعة. طبعا عارفين الزكاة كلنا إن هي نسبة 2.5% يا جماعة. إما أضرب العدد في 2.5% وأحسبها، أو حل أحسن من كل ده وبنفس المعنى طبعا، اقسم على 40 فقط يا جماعة. اقسم بس على 40، هتجيب قيمة المبلغ الإيه؟ المزكى. يبقى 0 واحد مع 0، واقسم على 400 على 4 يا جماعة هيديني كام؟ هيعطيني 100. إذا كان 7/10% من عدد يساوي 21، ما هذا العدد يا جماعة؟ أترجم بس دي إلى معادلة. أقول لكم 7/10. 7/10 يا جماعة هي كلمة في المية يا جماعة، ده يعني إيه في المية؟ يعني على 100. طبعا ضرب العدد اللي هو س يساوي 21. يا جماعة 7/10 معناها 7 على كام؟ 7/10. خلي بالك، ودي هنا كده 100. ده كسر متحرك 10 ينزل تحت، يعني كأنها بالظبط 7/1000. تمام كده، 7/1000 من العدد س بتساوي 21. أخلص من ده إزاي؟ اضرب الطرفين في مقلوبه، يعني هضرب في 1000 على كام؟ على 7. طبعا هنا اضرب في 1000 على 7، دي راح مع بعض، فضل س بس. اختصر عندك 21 يا شباب، قسمة 7 هيديني 3. 3 في 1000 يديني 3000. إذا كان 3 على س زائد 5 على س زائد 2 على س بتساوي 20، قارن بين س ولا 1 على 12 قسمة 4 يا جماعة. نجيب يا جماعة س زي الأول، طبعا المقام كله متوحد، هجمع بس البسط. 3 زائد 5 زائد 2 بيدينا 10، يعني 10 على س بتساوي 20. لما أضرب يا جماعة تبادلي يبقى 20 س تساوي 10. اقسم طرفين على 20، حطها صفر مع صفر، واقسم على 2، س هتساوي كام؟ س هتساوي نص. طب بالنسبة هنا يا جماعة كمان اليمين غلط بنص، هنا بكام؟ نص أو 1 على 12 قسمة 4 ربع. أقول له 1 على 12، القسمة خليها ضرب، يبقى 4 على كام يا جماعة؟ على 1. وأقلب الكسر اللي بعده، اختصر 4 مع 12 هيدينا يا جماعة 3. يبقى الحل عندك بكام؟ بتلت. الأكبر نص ولا تلت؟ لو عندنا يا جماعة زي كده قسمناها كده نص، ده يا جماعة نص. لكن لما أقسمها على 3 مثلا، 3 مرسيدس أهي، ده كده يا جماعة تلت، واحد جزء من 3. إذا النص أكبر، أختار 1000.
رحلتين سياحيتين، الأولى بها 64 شخص والتانية 48 شخص، تم توزيعهم على غرف فندق بالتساوي. ما أكبر عدد ممكن من الأشخاص في غرفة يا جماعة؟ أول ما يقول لك كلمة ما أكبر عدد يا جماعة هون، تجيب إيه عندك؟ هجيب القاسم المشترك الأكبر. الأرقام 64 وكام 64 يا جماعة، والتانية 48. طب أجي أحسبها إزاي يا شباب ديت؟ أختصر أقسم، ممكن أقسم مثلا طرفين على 8، دي فيها 6 ودي فيها 8. أقسم كام مرة على كام؟ ينفع على الاتنين، دي فيها 3 ودي فيها 4. ينفع أقسم كده يا جماعة؟ لأ. إذا أضرب ده في 2 في 8 يجيب لي إيه يا جماعة؟ القاسم المشترك اللي هو عندك بيساوي 16، اللي هو اسمه يا جماعة القاسم المشترك. أوجد مساحة الشكل بالسنتيمتر مربع يا جماعة. طبعا عندك أحداث النقطة دي يا جماعة 6 و8، يعني إيه؟ من السين عندك 6 ومن الصاد عندك 8. المساحة بتساوي المثلث بتساوي نص القاعدة اللي هي 6 في 8. لو عكست برضه صح، لو نص في 8 في 6 نفس الكلام يا جماعة صح. طبعا ممكن أختصر نص ال6 مثلا ب3، 3 في 8 بتساوي 24. قارن بين محيط معين طوله قطري 8 و10. يعني يا جماعة معلش، عندي معين زي كده، ده معين القطرين، ده طوله 10 وده يا جماعة طوله 8. يعني نص القطر عندك، بس نص القطر الأول ب5، نص القطر التاني يساوي 8. طبعا يا جماعة من خواص المعين معروف إيه؟ القطرين مالهم متعامدات، يعني ده مثلث قائم الزاوية. أجيب الضلع ده إزاي؟ عشان أجيب المحيط طبعا لازم أجيب إيه؟ الأضلاع الخارجية كلها كلهم متطابقين، ده يطابق ده يطابق ده يطابق ده. أجيب واحد بس وأضرب في 4. طب أحسب ده إزاي؟ طبعا ده قلنا ده 4، نص 8 4. أكن عندي مثلث قائم الزاوية، ده 5 يا جماعة وده 4. عايز الضلع التالت اللي هو مثلا س مثلا. من فيثاغورس أقول له الجذر التربيعي 5 تربيع ب25 زائد 4 تربيع ب16، يعني جذر كام؟ جذر 41. يعني المحيط كله بيساوي كام يا جماعة؟ بتساوي 4 جذر 41. طب جذر 41 تقريبا كام؟ جذر 41 بين 6 وحاجة، طبعا بين جذر 36 وجذر 49، يعني 6 وكسر. اعتبر مثلا 6، اعتبر 6 ونص مثلا. يبقى 4 يا جماعة ضرب 6 ونص بالتقريب. 4 في 5 ب20، 4 في 6 24 يا جماعة. 24 وكان معانا 2 يبقى كام؟ 26 فاصلة رقم. يبقى المحيط الأول 26. طب التاني يا جماعة مساحته 25، ده مساحة المربع نقسم على كام؟ هتجازر 25 ب5، يبقى عندك المربع ده ضلعه 5، يبقى 5 في 4 ب20. في كل الأحوال المعين محيطه أكبر من محيط المربع. إذا كان عمر شخص بعد 10 سنوات يساوي مثلي، كلمة مثلي يعني إيه؟ يعني ضعف يا جماعة، ضعف عمره قبل 20 سنة. ما عمره الآن؟ أنا هفرض يا جماعة إن عمره الآن س، تمام كده؟ يبقى عمره بعد 10 سنوات هيبقى س زائد إيه؟ زائد 10. يساوي مثلي عمره قبل 20 سنة يا جماعة، هتساوي مثلي يعني كلمة 2 مثل. طيب بعد 20 سنة، قبل 20 سنة يبقى عامل إزاي؟ بتساوي س ناقص 20. واستعمل التوزيع عندك، يبقى س زائد 10 2 س ناقص كام؟ 40. بضرب بالتوزيع، أجمع يا جماعة س في طرف أرقام في طرف، هات س مع 2 س بقت س بس، وأدي 40 الطرف التاني يا جماعة بالموجب، هتساوي كام؟ 50. إذا س الآن سعره يا جماعة، أو معلش أنا آسف، عمره الآن 50. إذا كان ن عدد طبيعي، أوجد متوسط الأعداد يا جماعة. ن زائد 2 ن زائد 10. إيه هو يا جماعة متوسط؟ مجموع أطوال الأضلاع عندك مقسوم على عددهم. يعني أقول أجمع كل ن زائد 2 زائد كمان يا جماعة، هقسم كله على كام؟ على 3. أجمع ن ونون 3 ن زائد 2 زائد 10 12، وأقسم كله على 3 يا جماعة. أقدر أختصر جميع الأطراف على كام؟ على 3 على 3 على 3 يا جماعة. طبعا دي 1 هنا 1 هنا 4، دي خلاص الخلاصة بتساوي كام في الآخر؟ بتساوي ن زائد كام؟ 4. مسألة حسابية بين شكلها إن هي معقدة، بس هي في الأصل سهلة يا جماعة. هحل استعمل التوزيع، أضرب تجيبه مرة هنا وهنا يبقى
طبعا 3 زائد 1 بكام؟ ب4. 4 في سالب 1 بسالب 4، يعني يا جماعة سالب 4 على 2 زائد، هنا سالب 6 زائد ناقص 1 بسالب 7، سالب 7 ضرب 2 بسالب 14 على 5 ناقص 1 على كام؟ على 5. لاحظ دول زي بعض. طب أبسط ده يا جماعة الوحدة دي سالب 2. طب هنا يا جماعة سالب 14 سالب 1 بسالب 15 على 5، يعني هيديني سالب كام؟ مع بعضها كده يديني 3، يبقى سالب 2 سالب 3 بيديني سالب 5. قارن بين 2 أس 8 ولا 3 أس 6 يا جماعة. طبعا دي أرقام لو كنت أحسبها تضرب في نفسها 8 مرات كبيرة جدا، وده برضه رقم كبير يا جماعة. في عندي حل جميل جدا اسمه اختصار الأسس. يعني إيه؟ اختصر دي مثلا على 2 يا جماعة، على 2 فيها 2 أس 4، واختصر بره على 2 يا جماعة يبقى 3 أس كام؟ أس 3. تمام كده. 2 أس 4 معروفة إن هي بتساوي 16، 3 أس 3 بسبعة إيه؟ 27 يا جماعة، يبقى الطرف التاني أكبر اللي هو بقى. في الشكل المجاور أوجد قيمة س. طبعا يا جماعة تلاحظوا عندك دراعين متوازيين زي كده بالظبط. عشان أجيب س يا جماعة لازم أجيب علاقة بينهم أو ضرب تبادلي. طب أجيبها إزاي؟ تلاحظ المثلث الأول يشابه المثلث التاني، شبه بعض. الزاوية مثلا يا جماعة الزاوية دي بتساوي الزاوية دي بالتبادل الداخلي، والزاوية دي بتساوي دي. يعني الضلع ده يا جماعة يشابه ده يشابه ده. قول مثلا 12 اسمه 5 هتساوي الضلع التاني هنا 2 س ناقص 2 اسمه س ناقص كام؟ 2. واضرب تبادل يا جماعة. 12 في س ب12 س ناقص 12 في 2 بكام؟ ب24 هتساوي 5 في 2 س ب10 س يا جماعة. 5 في سالب 2 بسالب ايه؟ 10. أجمع س في طرف واحد 12 ناقص 10 هيديني 2 س. أجمع أرقام الطرف التاني 24 طرف الموجب 24 ناقص 10 يديني 14. لما أقسم يا جماعة الطرفين على 2 س هتساوي كام؟ س هتساوي 7. إذا كان س أكبر من 3 وأقل من 5 وصاد أكبر من س، قارن بين 75% يا جماعة هي 3/4، يعني 3/4 وهو الطرف التاني صاد على س. طبعا واحد هيقول لي أنا أكتفي بس بدي يا جماعة، أكتفي بدي. صاد أكبر من س يعني المقدار ده اللي فوق أكبر، هيبقى أكبر من الواحد. ده طبيعي يا جماعة صح، ولكن لو جابها لك كده بس بدون يا جماعة الجزء ده أختار د. طيب لو جاب ده إيه الفايدة منه يا جماعة الجزء ده كده؟ بقول لك الأرقام دي أرقام طبيعية، إن هي لو أرقام صحيحة مثلا صاد بالسالب وس بالسالب برضه يا جماعة هيروح مع بعض، في حالة هتلاقي العكس، هتلاقي ده أقل. تمام كده. فهنا صاد أكبر وعلى الطبيعي يا جماعة من س، يعني الرقم ده أكبر من الواحد، وده يا جماعة أقل من الواحد، يبقى اختار بقى. يا جماعة عندي مقدار بيقول لي جذر 13 زائد 2 جذر 3 ضرب جذر 13 برضه ناقص 2 جذر كام؟ 3. ده نفسه يا شباب اللي هو س زائد ص مثلا مضروب في س زائد ص، اللي هو كان مقدار فرق بين مربعين، كنت فكره عبارة عن س تربيع ناقص ايه مع ص تربيع. فهنا بس هضرب الأول في الأول والثاني في التاني، مربع الأول مربع التاني، المربع ده يدينا 13، مربع ده يا جماعة نضرب 3 ضرب 4 12 يدينا كام؟ يدينا 1. محمد باع 60 قلم، سعر القلم الواحد 100 نص ريال، وأحمد باع 100 قلم، سعر القلم ربع ريال. قارن بين مبيعات محمد ومبيعات مين؟ أحمد. طبعا مبيعات يا جماعة محمد هضرب نص في 60 هيعطيني 30، وأحمد 100 في ربع يدينا كام يا جماعة؟ 100 في ربع، كان يبقى 7 على 4 هيدينا 25. 30 أكبر من 25. طبعا في فصل حضر كل الطلاب ما عدا 11 طالب، وغاب كل الطلاب ما عدا 23 طالب. كم عدد طلاب الفصل يا جماعة؟ هنا بقول يا جماعة اللي حضر الكل ما عدا 11، يعني الغايب كام؟ الغايب عندك 11. طيب غاب كل الطلاب ما عدا 23، يعني اللي حضر كام؟ اللي حضر 23. لو جمعت مع بعض يديك عدد الفصل بالكامل، يعني هنا هيبقى ده 4 يا جماعة كام؟ و3. الفصل كله 4. قارن بين طيب
قارن بين مساحة متوازي الأضلاع ومساحة المستطيل. نجيب يا جماعة أول حاجة البسيطة، مساحة المستطيل بتساوي كام؟ بتساوي طول في العرض هضرب 4 في 9، لازم أحسبها دلوقتي. طب بالنسبة لمتوازي الأضلاع بتاعته بتساوي إيه؟ بتساوي طول القاعدة ضرب ارتفاع يا جماعة، اللي هو عامل كده يا جماعة، ده ارتفاع، أو ده كده أسقط كده عنه، ده كده ارتفاع. طيب يا جماعة الارتفاع ده هيكون أكبر ولا أقل من الأربعة؟ طبيعي يا شباب، ده مثلث قائم اهو، ده وتر مثلث هيكون أكبر واحد فيهم، يبقى أكبر من ده، يبقى الرقم ده اللي هو مثلا س أقل من كام؟ من 4. يبقى هنا س ضرب 9 طبعا أقل من 4 ضرب إيه؟ ضرب 9، يبقى مساحة المستطيل أكبر